أظهرت دراسة سعودية حديثة أن 25% من السعوديين يعانون من مشكلة الشخير المزمن أثناء النوم، وهي مشكلة قد تؤدي إلى مشاكل صحية أكبر. للحديث أكثر عن هذه الدراسة والحملة التوعوية ينضم إلينا من جدة الدكتور أيمن كريم، استشاري الأمراض الصدرية واضطرابات النوم. صباح الخير دكتور أيمن. خلينا في البداية بشكل سريع أنه كيف تمت هذه الدراسة أصلا؟ توصلتوا لرقم 5 أو لنسبة 25%. شكرا جزيلا على الاستضافة وصباح النور. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية الدراسة هذه ما زالت في طور الإنشاء والتحليل، ولكنها تعتبر الدراسة الأولى والأكبر من نوعها في الشرق الأوسط لدراسة نمط انتشار الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم، وهي بدعم لوجستي ومادي كبير من مدينة الملك عبد العزيز للعلوم والتقنية وبإشراف مركز طب وبحوث النوم في الجامعة في جامعة الملك عبد العزيز ونادي جدة لطب النوم. عموما الدراسة الأولية، النتائج الأولية من تحليلها هي على عينة كبيرة من المرضى بتقريبا يصل إلى 2800 مريض. تم التحليل بياناتهم كاملة بدقة على مدى استبيان قد يدوم يمكن 4 أو 5 صفحات، والنتيجة الأولية أظهرت أن تقريبا 25% من أفراد العينة يعانون من الشخير المنتظم وشبه اليومي. يعني هل أغلبهم من الرجال دكتور كانوا؟ نعم، في الحقيقة كانت الرجال لهم السبق في هذا الموضوع بنسبة 31% مقارنة بالنساء اللي هم 16%، هذا بصورة عامة. ولكن إذا أضفنا كذلك الشخير المتقطع اللي هو يكون بصورة غير يومية وكانت 16% تقريبا، إذا أضفنا ال 25 16% احنا بنتكلم على 41% تقريبا من أفراد العينة يعانوا من الشخير المزمن، وهذا بحد ذاته واحد من أكبر عوامل الخطر، وبدون أدنى شك هي عرض رئيسي لأعراض انقطاع التنفس أثناء النوم. الجزء الثاني من الدراسة الآن يعتمد، وهو الآن بدأنا فيه عموما حقيقة، بدراسة هؤلاء الناس في فحص النوم، ونعمل اختبار كامل لفحص النوم للتأكد بدقة بدون أدنى شك بوجود انقطاع التنفس أثناء النوم ومدى شدته. هل كم مرة في الساعة ينقطع التنفس، مدى نسبة نزول الأكسجين، بالإضافة إلى مجموعة العوامل اللي تحدد هذه المشكلة: زيادة الوزن، ارتفاع ضغط الدم، الفئة العمرية، الرجال مقارنة بالنساء، مشاكل. إذن ما عندكم معلومات محددة عن الأسباب تحديدا اللي خلت هذا الأمر قد كده، يعني الأرقام عالية؟ الأسباب في طور التحليل الآن، وحقيقة واحدة من الأسباب المقترحة أو العوامل المقترحة هي الزواج الأقارب، لأنه إحنا نعرف أن مشكلة الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم تمشي أو تسير في العائلة، وتزيد نسبة احتمال الإصابة بها في زواج الأقارب، لأنه الإنسان يأخذ المواصفات الشكلية بما فيها المواصفات التشريحية الداخلية من الأب والأم، فاحتمال. لكن عموما الدراسة تنتهي إن شاء الله بنهاية 2014 أو فما زلنا إحنا خلال سنة كاملة إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى سنستطيع كشف جميع المشكلات وفحص جميع المرضى بفحوص النوم، لأن هذا يأخذ وقت ويتطلب وقت وتقنية عالية في الحقيقة. نعم. بس يعني هو الشخير وراثي؟ ممكن نقول أنه الشخير وراثي؟ ليس بهذه النقطة التحديد بالذات، ولكن نستطيع أن نقول أنه يسري في العائلة، ولكن لا يوجد هناك جين معين أو كروموزوم معين يسبب الشخير. نعم. طيب، يعني بشكل عام يا دكتور أيمن، يعني كثير ناس عندهم مشكلة الشخير، أنت بتقول إنه 25% يعني من اللي عملت عليهم الدراسة عندهم شخير. طيب، هل هذا الشيء له مضاعفات، أم إنه في كثير من الأحيان أمر ممكن نتقبله بشكل عادي بس حيضايق اللي بينام جنبه يعني؟ للأسف الشديد هذه هي الهدف الكبير من الدراسة، أنه ننشر الوعي والخطورة من ناحية الشخير. الشخير ليس مشكلة عابرة، الشخير يدل على تضيق في مجرى الهواء العلوي يجعل من الهواء، من تدفق الهواء إلى الرئتين صعب وممانع، بمعنى آخر أنه في الأخير تنزل نسبة الأكسجين. للأسف الشديد الجهد المبذول من المريض لفتح مجرى التنفس أثناء النوم يسبب ارتفاع ضغط الدم على المدى الطويل، الإصابة بمرض السكري على المدى الطويل، الوفاة المبكرة
حتى الوفاة المبكرة مرتبطة بانقطاع التنفس أثناء النوم. طبعا إضافة إلى حضرتك ما تفضلتي تقطع النوم ومشكلات العائلة، تخيلي أن تقريبا 30% من الأزواج يضطروا إلى الانفصال في السرير أثناء النوم أو الانفصال في الغرفة أثناء النوم نتيجة اضطرابات النوم اللي أكبرها في الحقيقة الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. وهذه يعني مشكلة عامة صحية طبية نفسية. على فكرة أصلا كذلك يرتبط الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم بالإصابة باضطرابات المزاج والاكتئاب. صحيح. ارتفاع نسبة حوادث السيارات بسبب الخمول والنعاس أثناء النهار وعدم الراحة أثناء النوم. فطبعا لها تداعيات خطيرة وكبيرة للغاية. الهدف من هذه الدراسة إضافة إلى الحملة التوعوية أو الوطنية التوعوية الأولى اللي الآن منتظمة ومستمرة وبدأت في الأول من نوفمبر في الريد سي مول في جدة، هي الأولى من نوعها في الحقيقة للنزول إلى الجمهور ومقابلة الجمهور وتوعيته بأخطار اضطرابات النوم بشكل عام، ومن ضمنها الشخير وانقطاع التنفس أثناء طيب يا دكتور، بالمناسبة حتكون كذلك في الويكند القادم إن شاء الله في تصير في موجة مول إن شاء الله. نعم إن شاء الله. فضلي. طيب دكتور أيمن، بما أنه ذكرت الحملة التوعوية، طيب أوكي أنتم يعني حابين توعوا الشعب على الأمراض أو اضطرابات النوم المتعددة ومن بينها الشخير، ما هي الحلول طيب؟ طبعا الحلول بداية تنقسم إلى عدة أقسام. أول خطوة في سبيل الحل هو التشخيص السليم والتوعية السليمة. طبعا مارسنا جهد كبير في فضل الله سبحانه وتعالى في السنوات الماضية لتوعية الأطباء وغير المتخصصين في طب اضطرابات النوم لمعرفة مشاكل النوم. الآن نريد من الجمهور بقدر الإمكان أنه يعرف والله أنه أنا الشخير هذا يعتبر مشكلة، متلازمة الساقين أثناء النوم تعتبر عرض من أعراض اضطرابات النوم، اضطرابات الساعة الحيوية والسهر المزمن والأرق. فالتشخيص السليم يعتمد على الأعراض ويعتمد عليه العلاج بدون أدنى شك. العلاج عموما هناك علاجات تحفظية، علاجات سلوكية، بمعنى آخر ممكن الإنسان يوقف التدخين يعني يرتاح من ناحية الالتهابات والاحتقان الأنف والجيوب الأنفية. هناك علاجات محددة بالنسبة للشخير تعتمد على عمل فحص النوم، بمعنى آخر أنه التشخيص فحص النوم بداية واختبار النوم أثناء الليل يعتمد كثير على يعني يحدد طريقة العلاج، ومن أهمها علاجات بسي باب أو أجهزة الضغط الإيجابي أو دفع الهواء الإيجابي عبر مجرى التنفس اللي يفتح مجرى التنفس أثناء النوم، فبالتالي يقضي على مشكلة الشخير وانقطاع التنفس ويجعل الإنسان ينام نوم مستقر بقدر الإمكان. فهو التشخيص الأساس في الحقيقة، وهذه هي الخطوة الأساسية من الحملة التوعوية الأولى للتوعية باضطرابات النوم في مدينة جدة، وإن شاء الله تنتشر هذه الحملة يعني في مناطق المملكة الأخرى. نعم، إذن نشكرك على وجودك معنا وعلى هذا الاستعراض السريع لهذه الدراسة الحديثة، وإن شاء الله طبعا ننتظر النتائج طبعا التفصيلية. كان معنا من جدة الدكتور أيمن كريم، استشاري الأمراض الصدرية واضطرابات النوم.